مشاهدينا الكرام داخل الوطن خارج الوطن العالم العربي، عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله اليوم معنا طريقة تفصيل الخروف، ومعنا الشيف ابو سلطان السوري ان شاء الله، الشيف تبع الملحمة بأفخم مطاعم الامارات. راح اوريكم ان شاء الله الطريقة تبع التفصيل تبع الخروف. معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الشيف ابو سلطان من الامارات. ان شاء الله غادي نوريكم طريقة سهلة بزاف وتبقوا معنا الطريقة ان شاء الله. كما كتشوفوا ابو سلطان يعني ما شاء الله فنان. هي بتعرف بنشيله من هون ومن هون، بعدين بنقص الرقبة هيك ما بتعذبنا، بنجيب كما كتشوفوا ابو سلطان يعني ما شاء الله فنان في اللحم. هي العصبة هون بنشيلها لأنه هي ما بنستفيد منها شيء. قص هي بنشيلها العروق الدم، شايفين كيف؟ ارفع صوتك شوي علشان يسمعوا. وهي بنشيل اللاصقات ونحط هدول الكباب، يعني الكباب لازم يكون لو اللحم طري. هي الفتايل هي تبع الكفتة، يعني اللحم هي كباب. الكفتة، ايوه. وهي الفتايل اطرش شيء بالخروف، هي الفتايل. وين هي؟ ايوه. شايفين؟ أيوة. بعدين بنحدد الخروف من ظهره هيك، يعني بتحدد الخروف النص تبعه. شايفين كيف؟ بعدين أيوة. نعمل حركة خفيفة من هون عند المفصل، حركة صغيرة هيك. من المفصل؟ نعم، بعدين قصة هيك. شفتي كيف قسمها؟ ايوه ما شاء الله. بعدين بنقصه هيك، ما في داعي ساطوره، بالسكينة محل المفصل. شايفين كيف يا جماعة؟ أهلا وسهلا بالشباب. ها ما شاء الله. هي سهلة طريقة على الطريقة السورية، ما بنخسر اللحم كثير. الطريقة الشامية، ها؟ نعم، الطريقة الحموية هاي. شايفين العظمات بنستفيد منهم، نحن بنسوي شوربة، بنسويهم تحت المحشي، تحت اليبرة، تحت اليارنجي. شايفين كيف يا جماعة؟ ما شاء الله. القصة هي هيك، نعمل حركة خفيفة هيك، مائل هي شوية. بعدين يعني كم بياخذ معك الوقت الخروف علشان تفصل؟ شوف يعني كل ما وصلوا هلا تقريبا 6 دقائق ما فصلنا. ايوه. وبنطلع منه التكة، وبنطلع منه هلا كباب، وبنطلع منه مشاوي، انواع المشاوي. شايفين؟ ان شاء الله راح تتابعوا معاه في الحلقة الثانية انواع المشاوي وطريقة البهارات ان شاء الله باذن الله. ما شاء الله. كيف منفصله من هون. شو هاي اللي بتصير الحين؟ هاي بنقول نحن عظمة النص، تقويرة بنقول عنها، تبعت الفخذ، بنشيلها من هون، بنحلق عليها من فوق شوية. هاي جبنة الفخذ، هاي السريعة ما بتاخذ كثير وقت. الخروف الاسترالي افضل شيء للكباب للمشاوي لانه زاكي. شايف كيف؟ هلا هاي بنشيلها نحن، هاي بنقول عنها الشهبايه، هاي طرية. بعدين بنشيل هاي اللازقه، بنقول عنها اللازقه، بعدين بنقول هاي اللعبة. ما شاء الله عليك، يعني الحين الفيديو 3 دقائق. بعدين هاي الفتيله، وهي بنقول عنها نحن المتنه. اهلا وسهلا معكم ابو سلطان على الهندسة. اخر شيء بنخليها هاي للمحشي، الجدي بالزيت، للمنسف، للاوزي، كله بيمشي. كما كتشوفوا يعني الحوليه فصلوا بطريقة بسرعة. نحن هلا بنسوي ريش بسرعة، هلا شوية بنسوي ريش. خضر قصيناهم للرياش، هيك بنقص الرياش. هاي الصدر صح؟ هاي هذا خرج منه هاي الاشكال. هاي الرياش. شفتوا هاي خرج منه هاي الاشكال هذه كما كتشوفوا معانا. يعني بهذه الطريقة هذه قسمها. يلا ان شاء الله معنا في الحلقة المقبلة، ما تنساوش ديروا like وتشاركوا في القناة باذن الله. يلا السلام عليكم، عيد مبارك سعيد. ما تنسوا تحطوا like و share لأبو سلطان على الهندسة. اهلا وسهلا بالشباب وراح لكم تعرفوا واهل المغرب الشقيق الحبيب الغالي الاحلى اطيب شعب، شعب المغرب. يلا شكرا. اخوكم ابو سلطان السوري، اهلا وسهلا.